السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدين ومشاهدات. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، احبابكم وصحابكم وولادكم داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفيديو ديال الطعام ديال الجمعة هذا النهار. الله يجعله من المكتب لينا وللمسلمين. انا درت هنايا الدجاج، غادي ندير الزيت، هاني دايرة هنا العطريه، دايرة سكينجبير، دايرة حبه كحلة، دايرة شوية قرفه، دايرة سكينجبير، دايرة الخرقوم، دايرة التحميره، دايرة الكنور، دايرة مطيشه ديال القوطي، دايرة الملح. تنشحرهم مزيان، وديك الساعة ندير الماء وندير الخضرة، ندير الخيزو وندير اللفت والقرعه حتى نقرب نوجد ونديرها. نوريكم الطعام، نفخه نبركشه على اليد، نفخه ونديرو في الكسكاس ديال الحلفه. حتى يتقلا وندير الماء وغادي نوريكم الطعام. راني مبركشه على اليد، غادي نفخه ونديره في الكسكاس ديال الحلفه يفور. ونتمناو هذا الشيء يعجبكم وتكونوا بخير وعلى خير. ها هو الكسكاس ديال الحلفه. الجمعة، نهار الجمعة كلشي الناس عز عليها الطعام ديرها نهار الجمعة. والله يجعلو من المكتاب، ونتمنيو هذا الشيء يعجبكم. الحمص انا كلشي منفخاه من قبل، جبت القرعة وحيدت القرعة، درت غير خيزو ولفتيه يطيبو حتى يقرب الروا يوجد، ونرمي القرعة باش ما تطيحليش. الطعام اللي وريناكم نفخناه ودرناه يفور، ها هو دا غادي نعاودو المعاوده الاولى. هذه المعاوده الاولى والجوجه ديال الملح والثالثة يوجد. ندير له الماء ونخليه حنا نعاوده ونخليه ينعس حتى يشرب، ونعاود نرده يفور، ونعاود الجوجه ندير له الملح والثالثة ديال الوجود يوجد، ونحطوه نسقيو، ملي نحطوه نسقيو ونوريكم. كاين واحد ما خافي عليه، وانا نشاركو معكم هذا الفيديو الطعام ديال الجمعة، ونتمناو هذا الشيء يعجبكم.